نحطو الدجاجة تتسمط شطر طياب، ما نطيبوهاش برشا على خاطر من بعد باش نحطوها في ال four تفقد المطعم نتاعها. والماء متاع التطيب نتاعها هو اللي باش نطيبو به الروز. شوية ملح، كركم، شوية كبير من الجنينه، نرميوها مع الدجاج، ورقات رند. توا طفيت عليها على خاطر كان نزيد نخليها تطيب اكثر تولي مطعمها الكل يمشي في الماء متاع اللي باش نمرق به الروز، وهي كي تبدا تاكل في الدجاج ما تحسش فما goût. هذيك من بعد باش تكمل تطيب في الكوشه. الصوص متاع الدجاج زيدوله هريسة عربي، شوية ثوم، زيدوا شوية ملح، شوية كليل وفاح الدجاج، ونزيدوله شوية حليب، نزيدو شوية بصل. نحطوها في الكوشة. كل مرة نسقيوها هكا شوية بالصوص باش تطيب لنا. ناخذ شوية زبدة وندهنوا بها الدجاجة من فوق. نغسلو الروز ونخليوه يتنفخ. خلينا البصل حتى يولي caramélisé. بعد ما تكرمل البصل باش نحيوه ونحطو شوية روز. حطيت مغرفتين روز باش نقليهم باش يبدلوا اللون نتاعهم، يوليو الروز كي يبدا كي يطيب يقعد كعبه صفراء وكعبه كحلة. بعد ما تبدل لون الروز نزيد له الروز اللي تحط. زدت له مغرفه كركم. توا باش نمرقو بالصوص نتاع الدجاجة. مرقنا هكايا بمقدار صباع نتاع ماء فوق الروز، نخليوه يغلي ومن بعد نغطيو عليه ونقصوا النار على الاخر veilleuse حتى يكشي اللي يطيب ويقعد كعبه كعبه. اهاوك كيف هكا، مش برشا ماء. من بعد نجمو نزيدو presque طاب، نزيدو له مغرفه زبدة. باش نهزو شوية من الصوص هذايا نتاع الدجاجة ونصبوها على الروز.